السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة تعليم مايكروسوفت أوفيس إكسل. في حلقة النهاردة هنتعلم مع بعض حركة خطيرة جدا وجميلة هتساعدنا بصورة كبيرة جدا في شغلنا. لو أنا عندي مثلا ملف كبير زي ما انتم شايفين كده في بيانات، والبيانات دي أنا عايز أراجعها كلها، ببتدي أراجع على أول بيان وتاني بيان وهكذا لغاية مثلا ما جيت وقفت على الصف السادس. عايز لما اقف على الصف السادس كده بالشكل دوت بالماوس يروح جاي معلم لي على الصف السادس. لو وقفت بالخلية بالماوس كده على اي خلية يروح جاي ملوني الخلية اللي انا بقف عليها بالشكل دوت، بحيث ان انا لو قفلت الملف وجيت بعد كده اكمل شغل ابقى عارف انا وقفت في انهي صف. زي ما انتم شايفين كده اهو، بمجرد ان انا اقف على اي خلية كده بيلوني على الصف كله. طيب مش بس كده، لو انا جيت مثلا بالكيبورد بالسهم السهم اللي فوق واللي تحت، لو حبيت انزل كده زي ما انتم شايفين اللون بيطلع وينزل معايا زي ما انتم شايفين كده. عملنا الكلام ده ازاي؟ هو ده موضوع حلقتنا النهارده. بس في البدايه يا ريت ما تبخلش عليا بلايك للفيديو، واللي بيشوفني لاول مره يعمل اشتراك في القناه. وبالمناسبه اليوتيوب عملت ميزه جديده في الفيديوهات، جنب اللايك والديسلايك كده هتلاقي في حاجة اسمها شكرا. ده للي حابب يدعمني ويدعم القناة ويبعت لي شكرا، وطبعا هكون شاكر ليه. طيب يلا بينا نبدأ الشرح على طول. انا طبعا هلغي الكلام اللي انا عملته ده كله وهنعمله من الاول مع بعض. طيب انا دلوقتي لغيت الطريقة اللي انا كنت اعملها وهنبتدي نشرحها من الاول مع بعض. انا دلوقتي عايز لما اجي اقف على اي خلية كده يروح جاي مظلل لي الصف كله كده ومديله لون معين. طيب هنعمل الكلام ده ازاي؟ هنيجي هنا اول حاجة هنعملها هنقف على اي خلية جوه الجدول بتاعنا او جوه البيانات، ومن الكيبورد هندوس على كنترول A عشان يظلل لي الجدول كله. طيب بعد ما ظللنا الجدول كله هنعمل ايه؟ هنيجي نخش هنا من قائمة هوم، هنخش على مجموعة الستايلز وهنخش على الكونديشنال فورماتنج. هنفتح الكونديشنال فورماتنج بالشكل دوت وهننزل على نيو رول. بمجرد ان انا اضغط عليها هتظهر معايا الشاشة ديت. من الشاشة دي هنختار اخر اختيار خالص يوز افرميولا، هيظهر معايا شريط الصيغ ديت. هنقف كده جواها وهنبتدي نكتب المعادلة السهلة والبسيطة ديت. طيب هنقول ايه؟ هنقول هنا بتساوي، هنكتب رو وهنفتح القوس وهنقفله، وبعد كده هقول يساوي مرة تانية، وهقول هنا سيل CELL وهروح جاي فاتح القوس وهعمل علامتين تنصيص وهكتب رو مرة تانية، وبعد كده هعمل علامتين تنصيص وهروح جاي قافل القوس. طيب هي دي المعادلة. طب دلوقتي أنا عايز اللون، أختار اللون. هنيجي هنا من فورمات وهنيجي هنا على الفونت، هنخلي الكتابة تبقى بولد، وهاجي هنا على لون الكتابة نفسها هنخليها مثلا باللون الأسود أو أوتوماتيك، وهاجي هنا على الفيل هنختار مثلا أي لون من الألوان دي. خلينا نختار مثلا اللون الأصفر دوت، وبعد كده هندوس أوكي. بمجرد إن أنا دوست أوكي هتظهر معايا بالشكل دوت. طيب هندوس أوكي مرة تانية، هنلاقي الخلية اللي أنا كنت واقف فيها اتلونت كلها باللون الأصفر زي ما انتوا شايفين كده. طيب أنا دلوقتي لو جيت وقفت كده بالماوس على الخلية ديت ما اتلونتش ليه؟ طيب يبقى كده في حاجة تانية هنعملها، عشان خاطر بمجرد إن أنا أتحرك بالماوس على أي خلية أو أقف على أي خلية يروح جاي واخد التنسيق دوت ويحطه في الخلية اللي أنا بقف فيها. طيب هنعمل إيه؟ هنيجي هنا شايفين كلمة شيت اللي تحت ديت، هنقف عليها كده وندوس كليك يمين، وهنيجي هنا هنقول فيو كود. مجرد ان انا كتبت فيو كود هيدخلني على شاشة محرر الاكواد. طيب الشاشة دي هنعمل فيها ايه؟ هنيجي كده من عند الجنرال فوق كده هنلاقي فيه سهم، هنفتح السهم دوت وهنختار منه ورك شيت، وهنيجي نكتب الكود دوت. كود سهل جدا وبسيط من كلمتين. طيب الكود ده عبارة عن ايه؟ هنكتب هنا هنقول تارجت
وهنقول دوت كالكوليت، وبعد كده هنيجي نقفل بقى شاشة المحرك الأكواد ديت. هو ده الكود، مش هنكتب حاجة تانية خلاص. هنقفل بقى الشاشة دي كده. مجرد ان انا اجي اقف بالماوس كده على اي خلية، هنلاقي الخلية كلها بتتظلل باللون الاصفر زي ما انتوا شايفين كده. طبعا الالوان دي انت ممكن تختار اي لون، او مجرد ان انا اقف بالماوس كده على اي خلية بتتلون معايا. طب لو حركت بالسهم اللي في الكيبورد، انا دي بحرك بالسهم اهوت، مجرد ان انا اتحرك كده فوق او تحت، الصف كله اللي فيه بيانات بيتلون معايا زي ما انتوا شايفين كده. هو ده الموضوع حلقتنا النهارده، حلقة سهلة جدا وبسيطة. طيب دلوقتي قبل ما اقفل الملف لازم اعمل حاجة مهمة جدا. لو ما عملتش الحاجة ديت كل اللي عملناه دوت مش هيشتغل معانا. طب ايه هي الحاجة ديت؟ لازم نحفظ الملف دوت بصيغة الماكرو. طالما كتبنا كود يبقى لازم نحفظ الملف بصيغة الماكرو. طيب هنحفظ الملف بصيغة الماكرو ازاي؟ هنيجي هنا من فايل وهندوس هنا سيف از، وابتدي احدد المكان اللي انا هشيل فيه الملف بتاعي. انا هشيله مثلا على الديسك توب، وهسميه هنا تلوين الصف. هسميه هنا تلوين الصف تلقائي. ماشي. طيب وهاجي هنا بقى على الخطوة المهمة جدا، سيف از تايب، نوع الحفظ. هنفتح السهم دوت وهنختار تاني اختيار اكسل ماكرو انيبل ورك بوك، الامتداد بتاعه XLSM. طيب وبعد كده هنبتدي نعمل سيف. هو كده اتحفظ معايا بصيغة الماكرو. طب تعالى نقفله كده. هنلاقي الملف اتحفظ هنا اهوت، تلوين الصف تلقائي. لو جيت فتحته هيفتح معايا بالشكل دوت. طيب لو جيت بقى وقفت على الصف هنا هتلاقي ايه؟ الصف كله بيتلون باللون اللي انا ببقى محدده. هو ده كان موضوع حلقتنا النهارده، حلقة صغيرة كده وبسيطة. اتمنى تكون حلقة النهارده عجبتكم. يا ريت ما تبخلوش عليا بلايك للفيديو، واللي بيشوفني لأول مرة يعمل اشتراك في القناة. وبفكركم بالميزة الجديدة اللي اليوتيوب عاملها، ميزة شكرا. ده طبعا للي حابب يدعمني ويدعم القناة عندي، وأكون شاكر ليه. وإن شاء الله انتظروني في الفيديوهات اللي جاية. ويا ريت تكتبوا لي برضو في التعليقات انتوا عايزين الحلقة الجاية اتكلم على ايه بالظبط. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.